اليوم شريت هاد السلسلة، هي pendentif ديالها. بالنسبة للوزن تقريبا قد السلسلة قد ال pendentif. عجبتني ما شاء الله. بالنسبة للخدمة، الصنعة ديال فاس، يعني المعلمية اللي صنعوها من فاس. وهذه بالنسبة للنوع كتسمى épée. بالنسبة للطول ديالها كتار من 70، كتجي هابطة مزيان. بالنسبة للذهبي هذا ما شاء الله كنتعاملوا معاه، يعني هو اللي شريت منه مرة اخرى وعاودت شريت منه دابا، يعني شي 3 د المرات اللي كنشري منه دابا ما شاء الله. يعني في التعامل ديالو كيدير الثمن مزيان. المهم بالصحة والراحة.